السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله وفي اطار تحضيرات رمضان غادي نشارك معكم معسله كتجي رائعه لذيذه واقتصاديه، فقط بالعجينه ديال الفيلو الجاهزه. كتجي من اروع ما يكون وسهله التحضير، فتابعوا معايا الفيديو للاخير باش تشوفوا معايا المقادير ومراحل التحضير، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. في اول مرحله هنا خديت كميه ديال الكاوكاو اللي بقشورو، ممكن تاخذوا المقشر باش كتسهلوا عليكم العمليه. هنا خديت كاوكاو بقشورو. الكميه غادي نحتاجو في هذه الوصفه نص كيلو اولا 500 غرام. درت الكاوكاو في الماء وغادي نزيد عليه نص حامضه باش كتحيد لينا داك المذاق المجهد ديال الكاوكاو، وكنديرو فوق النار غير كيسخن الماء، يعني ما كنخليوهش يغلي، غير كيسخن الماء راه بسهوله كيتقشر كما تلاحظوا معايا. صافي كنحيدو من على النار وكنقشرو بطريقه جد سهله، ومن بعد كنغسلو مزيان وكنعاود نغسلو 2 مرات حتى ل3، وكنخليه يتسقطر، ومن بعد كنسرحو فوق شي فوطه اولا شي منديل حتى كيتسقطر مزيان. ومن بعد فكيبقى لكم الاختيار، ممكن تقليوه في الزيت اولا دهنوه بشويه ديال الزيت وتدخلوه الفران. بالنسبه لي انا قليته، كيبقى لكم الاختيار. اما الى خديتو كاوكاو بلا قشورو ممكن كذلك تمسحوه ودهنوه بشويه ديال الزيت وتحمروه في الفران. صافي هنا بديت كنطحن في الكميه ديال الكاوكاو اللي عندي في الهاشوار. هنا الحاجه ديالي به انه يبقى غير مهرمش، يعني ماشي تطحن حتى يتنيل. بعد ما طحنت هذيك الكميه اللي عندي ديال الكاوكاو، هنا كنزيد عليها 3 المعالق كبار عامرين ديال العسل، وغادي نزيد معلقه صغيره ديال القرفه. هنا كذلك ممكن تزيدوا ساشي ديال النكهه ديال الزهر او ساشي ديال السكر بنكهه زهره البرتقال. هنا زدت كذلك 3 المعالق ديال الزبده مذوبه او الزبده تكون يعني نوازيط، نغليوها حتى كيتحيد منها هذاك الحليب ديالها، وكندمج هاد الكاوكاو مزيان مع باقي المكونات. هنا غادي نستعمل يديا باش كندمج مزيان هاد المكونات هادو، وهداك الكاوكاو كيتلبس مزيان بهذوك المكونات اللي ضفنا، العسل مع الزبده مع القرفه. صافي هنا خديت العجينه ديال الفيلو الجاهزه، راها موجوده كتباع في المحلات، وبالنسبه لي خديتها من بيم. صافي هنا غادي ناخذ العجينه ديال الفيلو، كناخذ ورقه ورقه، واللي بقى ليا فكنغطيه باش ما كتنشفش لينا وبالتالي يعني ما كتهرش لينا، يعني نخدمو غير ورقه بورقه، واللي بقى لينا فاحنا كنغطيوه بالبلاستيك وكذلك بواحد المنديل اخر، ونتعاملوا معاها يعني غير بشويه لانها حساسه ودغيا كتهرس. هنا خديت الزبده، عندي 200 غرام ديال الزبده اللي ذوبتها وحيدت ليها هذاك الحليب اللي كيكون في الفوق اولا هذيك الكشكوشه باش كتجينا هاد المعسله كتجي ناجحه وكتجي مورقه. صافي هنا غادي ناخذ غير البانسو، غادي نبدا ندهن الورقه مزيان بهذا الشكل هذا لانها كتكون ناشفه، فضروري اننا ندهنوها كامله. هنا طنيت هذاك الطرف الاول كما تلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا، وبديت كندير شويه من هذاك الكاوكاو في الجانب بهذا الشكل هذا، وكنحاول انني نلفو كما هو موضح في الفيديو بهذه الطريقه، ويدينا يعني ما كنزيروش بزاف وما كنرخفوش بزاف، يعني بطريقه اللي جد عاديه. صافي وكنوضع في اللاطه بلا ما ندهنوها لان من بعد مع الحراره كتنزل الزبده، يعني ما تحتاجوش تدهنوا اللاطه نهائيا. وكنستمر بنفس الطريقه. هنا خديت الورقه الثانيه كذلك كندهنها بالزبده، كندير غير واحد القطرات، ومن بعد كناخذ هذيك الشيته اولا البانسو وكندهن وكنوزع هذيك الزبده على الورقه كامله او على هذيك الورقه ديال الفيلو بهذا الشكل هذا. ودائما كنتنيو هذاك الطرف باش حتى الى تشقات لينا الورقه فما كيتشتتش لينا هذاك الكاوكاو، يعني وكتجينا العمليه سهله، يعني باش بلا ما نترونوا مع هذاك الكاوكاو الى تشقات الورقه لانها جد حساسه. صافي كندير واحد الكميه كما تشوفوا معايا، كنحاول نساويها بهذا الشكل هذا، يعني باش ما تجيش بلاصه فيها بزاف وبلاصه شويه بهذا الشكل هذا. وكنبدا كنرولي وانا كنجمع يديا في الاول باش كنجمع هذاك الشكل وهذاك الكاوكاو كنجمعه، ومن بعد كنبدا نرولي بهذا الشكل هذا بطريقه جد سهله، وكنوضع في اللاطه يعني نقاربوهم بهذا الشكل هذا، وكنستمر بنفس الطريقه حتى كنسالي الكميه اللي عندي ديال الورقه ديال الفيلو. بالنسبه للباكيه راه كيجيو فيها 7 ديال الورقات،
بهذا الشكل هذا. اللاطه هنا عندي فيها 38 سنتيمتر في يعني في الطول، ممكن ديروا كذلك في اللاطه ديال 40 سنتيمتر. صافي هنا بعد ما ساليت الكميه اللي عندي ديال عجينه الفيلو او ورقه الفيلو وعمرتها بالكاوكاو، كنبدا كنقطع. بالنسبه للتقطيع تقدروا تقطعوا على شكل مستطيل، بالنسبه ليا كنفضل هكا مربعات كيجيو يعني احسن. صافي بعد ما قطعت الورقه مزيان مزيان، ضروري كنقطعوه حتى لتحت باش كتقطع لينا مزيان. ومن بعد في الاخير فكنبدا كنزيد هذيك الزبده مذوبه اللي كيف سبق وذكرت، كندوبوها وكنحيدوا ليها هذاك الحليب اللي كيطلع للفوق باش كتجينا هاد الوصفه ناجحه. هنا غادي ندخلها للفران، العافيه تكون غير من التحت حتى كتبدا تحمر، عاد كنشعلوا عليها من الفوق باش كتذهب وكتاخد واحد اللون ذهبي وزوين، ونردو معاها البال لانها دغيا كطيب باش ما تخطفش لينا. صافي هنا مباشره بعد ما كنخرجها من الفران وهي سخونه كنبدا نخوي عليها في العسل. بالنسبه لي هنا استعملت العسل الطبيعي، ممكن تستعملوا يعني العسل العادي. صافي هنا كما تشوفوا معايا غير هكا غير شويه، يعني ما كتاخدش كميه ديال العسل اللي كثيره. صافي كنبدا كنسقيها وكنخليها حتى كتشرب هذاك العسل مزيان، وكنعاود نرش عليها شويه ديال العسل في اخر مرحله قبل ما نزينها باش كيلصق عليها هذاك التزيين. بالنسبه للتزيين فانتم تزينوا باش ما بغيتوا باللوز ايفيلي او الكاوكاو الا بقى عندكم اللي عمرتوا به هاد المعسله او هاد البقلاوه. وتقدروا كذلك تزينوها بالبيستاش، يعني التزيين تيبقى لكم اختياري، تزينوا باش ما بغيتوا. بالنسبه لي انا هنا حمرت شويه ديال اللوز ايفيلي وهكا دقدقته شويه وبديت كنزين به بهذا الشكل هذا، يعني فقط القليل في كل حبه ديال هاد المعسله. وتكون هذا هو الشكل النهائي ديالها، كتجي بهذا الشكل هذا رائعه جدا، لذيذه وسهله في التحضير، وكتجي من اروع الوصفات اللي ممكن تحضروها لرمضان. كما تشوفوا معايا كتجي رائعه جدا، كنتمنى انكم تجربوها. كما تشوفوا معايا التوراق كتجي مورقه وكتجي كامله مذهبه وكتجي مقرمشه. كما سمعتوا معايا صوت القرمشه كتجي من ألذ ما يكون. كنتمنى وصفه اليوم تكون نالت اعجابكم وتجربوها لرمضان ان شاء الله. عواشركم مبروكه. وبالنسبه لطريقه الاحتفاظ فكنوضعها في علبه اللي تكون محكمه الاغلاق. الا كنتو غتستهلكوها في شهر فمن الاحسن توضعوها في الثلاجه، اما الا كنتو غتستهلكوها في مده ديال شهرين او الاكثر احتفظوا بها في المجمد وراه كتبقى محافظه على نفس اللذه ونفس القرمشه. كنتمنى فيديو اليوم يكون نال اعجابكم، وما تبخلوش عليا باللايك، تعليق، اشتراك الا كنتو اول مره كتشاهدوا القناه. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. خليتكم على خير، الى اللقاء.